عسلامة الناس الكل، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في خير ونعمه يا ربي. نهاركم زين، نهاركم فل وياسمين، نهاركم اسعد الايام، نهاركم مليان بالمحبه، بالامل، بالتفاؤل، بالطاقة الايجابية. ان شاء الله ربي يفضلكم، يفضلكم والديكم والعزيز عليكم ويرحم منهم اللي توفاو. ان شاء الله ربي يفضلكم صغيراتكم وتشوفون في اعلى المناصب واعلى المراتب. ان شاء الله ربي يرزق كل مشتاق بالذريه الصالحه، اللهم امين. ان شاء الله ربي ينور دربكم وييسر امركم ويرزقكم من غير حساب. بطبيعة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كالعادة اليوم نهار الأربعاء جولة في عزيزة، بروموات، فما برشا بروموات سواء في المواد الغذائية وإلا في ارتيكلوات نتاع معون، بالحق تعمل الكيف. حاجة أخرى الساعة j'aime و commentaire، واللي ما اشتركتش في القناة تشترك في القناة وتفعل الجرس، ومرحبا بكم الناس الكل. باش هكاكا تشجعوني ونواصل في الفيديوهات نتاعي نبارطاجيها معاكم. جيت لهنا هكا من البداية، هكا من المدخل، حبيت هكا نبارطاجي معاكم شوية شوية من الحلويات والبشاكت وكل الحاجات هذوكم الموجودين في البرومو معناها. sinon انا بصراحة راني البشاكت والكل ديما نحب حاجة الدار ونشجع زايدة على حاجة الدار. اما فما حاجة عجبتني اليوم، لقيت الحليب النسلي فانواز بكيلو ب15 دينار، راهي تنجح على الاخر، وخاصة للناس اللي تحب تعمل الجوزة ان شاء الله في رمضان. الشامية زادة في ال promo، ال promo نتاعها عجبتني، هذاك علاش قلت يلا خلينا نبارطاجيها معاكم باش اللي يحب هكا يشري هكا حاجات يمشي يشريها. جيت تويكا ال partie اللي فيها الحاجات اللي نحبوهم احنا نساء. المرة هذه بالحق فما حاجات تنجح على الاخر، كيما هذيك نتاع الغاز، تحسوها حاجة هكا حاجة سهلة اما مش ديما تلقاها، فهمتوا؟ فما هذيك الصفية، الصفية الكبيرة، الصفية الصغيرة، فما القصاصة نتاع البيتزا، فما اللي يبرشوا عليها السفنارية والكل شيء ولا الجبن والكل. فما حاجات بالحق تعمل الكيف. فما الكيسان هذوما ب13 دينار، هما يجيو متاع تاي. انا عندي منهم في النحاس، حاطه فيهم النحاس نتاعي، هذوما هما بيدهم، اما راهو تنجموا تحطوا فيهم حاجات اخرى تعملوهم هكا. شفتوهم التصويرات، نرجع لها من بعد نصورها بالباهي. تنجموا تحطوا فيهم هاك les sauces، تنجموا تعملوا فيهم salade de fruits، تنجموا تعملوا فيهم حاجات هكا صغيرة كي تكون ب quantité كبيره، فهمتوا كيفاش؟ تاع مناسبة هكا، عيد ميلاد، نتاع اي هكاكا، فهمتوا؟ عشويه. الكيسين هذوما نتاع الماء زاده محليهم هكا للناس اللي تزهز والعرايس. عجبوني منادل اللي انا خديت منهم او باش نوريهم لكم، يعملوا الكيف، ال qualité نتاعهم عجبتني ولونهم زاد عجبني. الايامات هذوما انا رشقت لي على ال jaune، تعرفوا ما نحكي لكمش. نبارطاجي معاكم ان شاء الله شنو هي المشتريات نتاعي في ال jaune، تعمل الكيف. هذوما الكيسان باش نبدا نوريهم لكم. كيسان نتاع ماء عاطين هكا على الكريستال. نحاول بالطبيعة باش نوريكم كل شيء مع الأسعار، الأسوام هكا. نتوما تنجموا معناها تقصوا الفيديو، تنقصوا معناها تحبسوا الفيديو، تشوفوا les prix وترجعوا. وانا هكا حاولت باش كل حاجة تبدا مفصلة بطريقة أو بأخرى، وحتى كان هكا السوم نجيبه لكم من بعد يبدا هكا واضح راهو، فهمتوا؟ بالتصويرة بالطبيعة. هذوما زوز كيسان مع بعضهم، هذايا حليب هذايا جبتهولكم هاكا ينجح راهو في رمضان، تعبوه هكا بالتاي الاخضر يعمل الكيف، présentable على الاخر، ب13 دينار. تنجمو زادا الحليب، تنجمو الاستعمالات، كل انسان شنو يستعمل. هذه يقصوا عليها العظم، شفتوها؟ تجيب لك كل عظمة، يرد لك العظم شرائح متساويين. هذه متاع البيتزا، انا زاد خديت متاع البيتزا. هذوما فما الحكوك هذوك محليهم اللي بالمغرفة متاعهم، بصراحة باهين. هما الغطاء متاعهم لوح وهما بالنار. هاكم المنادل اللي عجبوني، شفتوهم؟ باش نرجع لكم ال partie الاخرى على خاطر فما منهم الوان. هذوما الغطاء نتاعهم بلاستيك وهما باللار منمش زاد حلوين. شفتوا في رمضان رانا بالحق نستحقوا les boîtes هذوما، نستحقوهم على الاخر، خاصة في الماكلة وفي كل شيء. و les boîtes هذوما اللي بالطول زاد عجبوني برشا. نحب نقول لكم راهم شفتهم بال joint، معناها يتسكروا بالباهي بالباهي. تنجموا تحطوا فيهم الفاكهه، تنجموا تحطوا فيهم الحلو، تنجموا تحطوا فيهم، ينجحوا راهم جميع المقاييس. وعلى خاطرهم باللار تنجم تقول اللي الحاجة نتاعك باش تكون محفوظة ومحفوظه، معناها ينجحوا. شوفوا هذيا متاع جبن زبدة بالمقلوب، لو تحطوا فيها، خاطر الغطاء نتاعها راهو محطوط حطان، تنجموا تحطوا فيها هكاك. اما هي شفتوا كيفاش هي راي هكا، المنظر نتاعها هكا وحلاوتها هكا. تحطوا فيها الزبده، فروماج، خاصة كي باش تحط حاجة على طاولتك معناها، فهمتوا؟ هذوما ب15 دينار، 16 دينار. هذوكم الكيسين هاكم ب14. هاكا ديما راني نرجع لكم للأسوام. فما منهم الكبار، ذوكم ب12. شفتوها اللون الاخر روج. الناس اللي عامله كم تاع ال pique-nique، ال rouge راهو ينجح معاهم بالقدا بالقدا. المقله هذه بيلا او بعد ذلك نرجع لكم للسومه باش ما نعطيكمش سوم غلط. في بالي ب13 دينار. هذيك بالفينة القلقال. هذه البراشة متاع جبن سفناريا، هيك باليد ساهلة راه، وتحسوها هكا ماضية وباهية. ال qualité نتاعها تحسوها متينة، بصراحة عجبتني راه. هذه اللي تنحي بها القلوب، تنحي بها حاجات هكاكا من وسط الحاجة. عصارة متاع قارص يدوية، تحط فيها لقشة القارص وتعصرها بالوقت. كي تبدا باش تعصر حاجة على الدجاج، في شوربة، في حاجة هكاك. فما الغطاوات هذوما six pièces، محلية راهو بالحق. الحاجات اللي عندك بلاش غطاء وتحب هكا تغطيها، هما كلي يتجبدوا، فهمتوا؟ يمشي لك مع الحاجة بالضبط، باش هكاكا كل حاجة حتى كي تحط على طاولتك الحاجة تبدا هكا محفوظة ومحمية. ديما نحب الحاجة المغطية أنا راهو، نحب الحاجة اللي بغطاها. هذوكم هكا série هكاكا مع بعضو. les boîtes هذوكم حاولت باش نركز لكم معاهم خاطر ينجحوا في رمضان. ركزت لكم على les boîtes خاطر نعرف روحي كيما نشوف من روحي، معناها نستحق لهم برشا في رمضان، كيما حتى نتوما راكم تستحقوا لهم برشا برشا. شو هذوما مكتوب عليهم رمضان كريم، عجبوني راهو. كيسين بلاستيك هما، فما في الروج وفما في ال noir. وفما طاولة زادا مكتوب عليها رمضان كريم، اما صغيرونة مش كبيرة برشا. والناس اللي كتبت لي المرة اللي فاتت فما طواول وكرسي، في الغالب ما فماش طواول راهو، فما طاولة هكا ولا زوزة اللي يبداو العاديين على الاخر، معناها simple. او باش نصورها معاكم معاها ال prix زادا باش تاخذوا فكرة. هذيك المقلة هيك ب13 دينار. في الاول ما حبي هي بيدها، جيت نجبد فيها لقيتها هي بيدها اللي مجبوطة غاديك. فما هنا ال sous-plat، فما الحكاكات. فما الحكاكات هذوما ينجحوا في الجرانيت راهو، خاطر ما يجرحوش الحاجة، تحسوهم هكا رطبين شوي، مش كيما الحكاكة الاخرى تبدا حرشة تمشي الجرانيت. هذه رحايا الحقيقة ما نعرفهاش، على خاطر عندي أنا كال mini turbo من Tupperware، من Tupperware عالمية، عندها معايا توا 3 سنين، ما شاء الله ما قلتش اي راسي. هذه راني ما نعرفش. هذوكم السوم نتاعهم 13 دينار، ستة غطاوات اللي يغطوا لك الحاجة. boîte هذيك تحسوها الزينة نتاعها thème تاع رمضان. ال sous-plat فما ال carré وفما المدورة. هذه كي القشيرة، معناها ماهيش حاجة كبيرة، نتاع غلة وكهو. سكينة، مقص. مقص ننصحكم اللي ما عندهمش مقص تشري مقص في الكوجينة، راهو ضروري ضروري على الاخر. هذه باش نجبدها رحايا متاع ثوم، محليها زايدة، تتحط هكا خاصة على الرخامة مزيانة. انتم كي تشوفوها هكا تقولوا راي هي bois وحاجة كيكا، هي لا، هي راي بلاستيك، اما ال effet متاعها effet bois، محليها. رحايا يدوية متاع فلفل اكحل. نجي لهنا فما طبق متاع ال tarte ب10,000 باللار، فما طبق اللي وراه زادا ب10,000 ovale. المقلة بيلا عاملين فيها برومو هيك ب33، كانت ب45. الطنجرة زادا عاملين فيها برومو. فما اجواء تحسوا الناس اللي تحب هكا تجدد في حاجات. فما شفتوا هذه اللي كانت ب45 ولات ب33، تتحس البرومو متاعها بالباهي. هذه زادة 33 34. ديما واحد يبيع فيها يقول 33 وهي راهو لازم direct يزيد الدينار. هذه كسرونا ب12 دينار. ونحب نقول لكم باللي انا راني جربتها في البلاتوات نتاع ال four، عجبتني باهيه مش خايبة. poubelle حاشاكم 8000 كبيرة، ولون نتاعها نحسوا لون الكوجينات الكل يمشي معاهم، فهمتوا؟ grège هكا. الطاولة هذه هكا ب11 دينار مكتوب عليها رمضان كريم. بلاستيك راهي صغرونه تاع الناس هكا اللي تركش وتعمل قعيده عربي بعد شقه الفطر. وهذيك هي الطاولة الوحيدة اللي موجودة اللي تجيك في كوجينه، اللي هي المربعه العادية. هما كيسان رجعت لكم باش نوريهم لكم على جنب. هذا ينجم يمشي الاغلبية خبز، غله، حاجات هكاكا. ال boîte هذه معجون، فاكهة، هي مصور فيها اصلا هكا فاكهة. الاستعمالات راهو كل انسان وشنو يستعمل، وكل انسان عنده استعمالاته. كل مرأة تنجم تبدع وتبهرنا بالاستعمالات نتاعها. صدقوني ساعات تستعمل حاجة تقولي امي منين جاتك الفكرة باش تحط في هذيك، فهمتوا؟ تجيك الافكار راهو تنجم انت تبدع وحدك. اللي يعرف هذه وجربها يكتب لي في les commentaires. اللي فيها تنجم تحط ال liquide ومعاها ال brosse، تمشي كوجينة هذيك. مع العلم راهي ال brosse سيليكون، نتصورها تمشي كوجينة. تعرفوا في بالي باش نرجع ناخوها هذيك. باهية في وسط لافابو، تحك بها لافابو تحك بها الغاز من غير ما تبقى تمس بيديك. في بالي تنجح. في بالي شفتوا واحد راه ساعات بعد ما يروح تخطر له في مخه الحاجة. تو انا نصور في الفيديو قلت انا هذيك normalement راني ركزت، تويك ركزت فيه. ان شاء الله نرجع ناخوها هذيك. كيسان مازالوا فما، هذيك نتاع الماء نتاع الزيت ولا شنيا، الدجاجة نتاع العظم. انا ما نحبش الدجاجة هذه الحقيقة ما نحبهاش. MDF مع الماء ما يتفاهموش. راه les boîtes هذوما بالسيليكون بالطبيعة راهم فيهم هكا ال joint معناها بين الغطاء والحكة اللي يخلي لك الحكة نتاعك تحفظ لك الحاجة، معناها ما تدخلش الهواء. وهذيك الميزة اللي كانت تميز ال Tupperware، اللي هو ما يخليش الحاجة تفسد لك خاطر ما يدخلش الهواء، معناها ينجحوا لك راهم بالباهي بالباهي. كي باش تحط فيهم هكا فاضل لك طاجين، سلاطه، مقرونة، شوربة، تنجم تحطها في وسطها وهي محفوظة وانتي مطمئنة عليه. الكاس هذايا ولا ب12 دينار، ما راهو كبير، تحسوه هكا متاع جرانولا متاع حاجة هكاكا، مش تلقاوه بصراحة كبير برشا. باكل حليب يمكن تحطو فيه زوز من الناس كان باش تستعمل الكاس هذاك. الطبق هذايا حديد راهو، شوفوا السكريه معاه زاده. الاكياس هذو، الاكياس الكيسان نتاع التاي، والحلاب هذاك اللي فيه المعايير معناها 100 ملي 200 ملي اللي نحسو لازم يكون موجود في الدار. القالب القلوب قلوب حسير الدنيا القلب هذاك الصغير والكبير والمتوسط، مش كبير راهو كبير، لا كبير حد وحد هكاك، حد وحد روحو. المقصات فما هكا ال rose poudré حلو مزيان، الناس اللي منسقة الكوجينات نتاعها في ال rose poudré يساعدها. انا شهية service granit rose poudré، اما بيني وبينكم حسيته ما يحملش راه، انا شهيته. les boîtes ذوك من ثلاثة مع بعضهم ب18 دينار. les boîtes انواع واشكال، بلاستيك ولا بلار، اما نتوما حاولوا باش تاخذوا بالحق البلار. هذوما تنجموا تركبوها غطاء نتاع كيس، هو مع اي كيس يتماشى، على خاطر الفورمة نتاعو هكا تلصق على الكيس، فهمتوا؟ يعني اي كيس تنجم تحطها عليه. الطنجرة هذه بالة زاد عجبتني، هذه زاد تنجموا تبرشوا بها الحاجات كيما الشيبس، تعمل لكم بطاطا شيبس حاجات هكاك. طنجرة ب69 دينار، اما نحب نقول لكم راهي ال qualité نتاعها top top على الاخر، عجبتني بالباهي بالباهي، والكبر نتاعها زاد باهي باهي، فهمتوا؟ تحسوها ال inox inox، تحسوها من برا شوفوه ما شاء الله مزيان وكل شيء. كسرونة كالعادة. الطنجرة هذه البلار اللي بغطاها doré. ال doré تحسوه ملي طلع مازال ما ماتش لتويك، برغم اللي انا عملت l'argent وفديت منه l'argent ورجعت نعمل ال doré. في بالك باش نعمل انا ال doré تو يوفى هو l'argent، يرجع يولي argent. معناه انا خاطر شريت وقتها ال thème نتاعي الكل في النحاس وعملت الكل في النحاس، بيني وبينكم تكلف لي شوية دواء، هذاك علاش اللي خلاني مانيش مستغنية عليه لحد الآن، لتوا ما زلت شادة في النحاس. أما ليا السنة باش نحط شوية هكا حاجات doré، أكيد باش ندخل عليه ال doré. كيسين ماء ويمشيو بالطبيعة زادا عصير. هذوما أكل الأكواب المعيارية. الأغلبية أنا ما نحبش نستعملهم في القناة على خاطر نتوما ديما يعني نحب نسهل لكم الحاجة، يكون كيس ديرالكس، يكون فهمتوا هكاك، نحب نسهل الحاجة ونبسطها باش ما تصعبش عليكم هكا وتتشجعوا تعملوها. les boîtes هذوما بواتات أنواع وأشكال، المنظمات زايدة هكا ب2200 وشوية، باش هكا فريجيديركم تبدا منظمة ودنيتكم منظمة. الحقيقة أنا الأمور هذي الكل راني عندي Tupperware، هذاك علاش مانيش مركزة ياسر ياسر فيهم. الدبابز بالله يمشيو عصير، يمشيو حليب، جاينا الربيع، جاينا رمضان نعملو العصائر. الحلاب هذا ب30 دينار، أما هو راهو عال doré مزيان في المباشر. فما الصفاية اللون نتاعها ال vert عجبني، ال vert على مزيانو، اما راهو تصدد ما تصددش ما نضمن لكم شيء، ما جربتش الحقيقة. تحسوها مطلية بالباهية ما نعرفش، حاجة جربتها وكان ننصحكم بحقيقة، حاجة ما جربتهاش ونقول لكم راني ما جربتهاش. les boîtes كالعادة ذوكم، الكاس هذايا ولا ب14 كان ب19. فما كاس اخر زاد هكا اللي بالسوطاس نتاعو اللوح زاد كان في بالي كان ب20 حتى هو ولا ب14. الدباب زادوما ولاو 7 7 8 هكاك 11. ما ينجحوا حتى à part عصير، معناها تنجم تصب فيهم عصير هكا مع ابتداش كي تكون منسق حاجاتك، تنجم زادا رو تحط فيهم الحاجة هكا ب15 دينار ولا الكاس هذاك بالسوطاس نتاعو وبالغطاء بالطبيعة. هذيك كانت ب28 وبارتاجيتها معاكم، كي كانت ب28 ولات ب21. تنجموا تحطوا فيها الغلة، تنجموا تعملوا فيها كال gâteau dream gâteau، تنجموا تنجح راهي. هذه الكبيرة ب11 دينار. اللي باش ينسق حاجات بين ال doré وبين اللوح راك تلقى les choix، فما الاختيارات كيما تحب وتشتهي. ب14 دينار. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذه ما حبش تسكت بحبايب. قصيت على الفيديو 5000 مرة. ب11 دينار هذه، ب12 دينار presque، اما مقسومة، معناها هي بيدها الحكة تنجم تحط فيها منا ومنا، قاسمينها في زوز. تنجم يكون عندك مثال صوص نتاع كسكسي وبقالك شوية كسكسي، تنجم تحطهم كل واحدة في وحدها معناها وهكا في نفس الحكة، فهمتوا؟ باهين نتاع هكا ماكلة فضلت لك بيتت لك باش تخبيه في الفريجيدير باهين. ال nappes هذوما نحب نقول لكم راني خذيت منهم هنا كي كانت عندي الطاولة الأخرى، ما تويك بالطاولة هذه الحقيقة ما استحقت لهمش، أما كانت عندي الطاولة الأخرى خذيته والله شدني فوق العام معناها، وعندي صغار وكل، أما راهو شدني فوق العام. ال qualité نتاع الواحد نتاعو متينة باهية وخشينة. هذايا série وخويا خواتي ولا شنو كان ب100 واش ولا هكا السوم نتاعو هكا تو كان نسيتو، أما المهم طايح بالباهي بالباهي، وال série هكاكا كامل. ترموس اللي ننصح به أي إنسان في الدنيا هذه، سواء في رمضان سواء في حياتك اليومية. الترموس أنا من الناس اللي نستعمل برشا الترموس ونستحق له برشا برشا، خاطر هكا نحب نطيب كاس التاي بتاعي ونحطه في الترموس ومن بعد نبقى نشرب برنا. نحب نحط هكا ترموس متاع تاي، كان جاك حد يبدا الترموس التاي طايب تصب direct، محلاها بالحق، وخاصة في رمضان. هكا والله نستنى فيهم هكا سهرية رمضان وأجواء رمضان والمشاهد. والمشي والجاي والدنيا. ان شاء الله ربي يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. راهو سواء في عباداتك تعمل جو، سواء في مشيتك للناس، ولا خاطر حتى زيارة الناس اللي ترحم وكل شيء. بالطبيعة يلا نستنى فيهم بالحق بدقيقة بالدرج. هذوما زادا les boîtes هذوما تنجم تحطوهم حتى comme bonbonnière في وسط طاولتك. نحب زادا برشا حاجات نحبهم انا راه على طاولتي هكا على الصاله نحبيها بالحلو ونحطها فيها معبيه بالحلو. مثالك الحاجات اللي ما تحملش الهواء كيما الصبلي، كيما جوزه، كيما صمصه، تعبيها مش لازم معناها، والا تعبيها بالحلوى بالشوكولاته بالحال هكاكا، وكي يجيب حذاك حد محلاك تقدم له direct الحاجة هكاكا تكون حاضره. يعجبوني الكيسان زادا عاملين فيهم بروموات. يعملوا الكيف. هذه brosse. وهكا كيس زادا. وهذه زادا نتاع بريك الدنوني، ننصحكم اللي ما عندهاش تاع بريك الدنوني يلزم تشريها، راه ما فماش هاكم الزوز الكبيرة، مش كبيرة برشا هي، راه اللي تجي هكا مع ال mini mini على الاخر، تحسوها نتاع سواري نتاع عيد ميلاد نتاع مناسبة، هذيك السواري على الاخر اللي يخدموها راهو في المناسبات، واحنا هاكا الاكبر شوية نعملوها في الدار. sinon انا راني شاريه الكبيرة بالكل، هذيك تعجبني على الاخر. كيسين هذوما 6 كيسين، الكبر نتاعهم باهي مش خايب، مش هكا الكبار كبار، خاطر نوريكم ولا هو وريتكم متعدى، فما الكبار كبار فهمتوا، هذوما مش كبار برشا. والوردة ذي بعدوها عليا يا ولادي، بعدوها عليا الوردة. راني شاد عليا روحي بالسيف. تمشي لي مع ال service à table نتاعي، وبيني وبينكم ما نحبش، ما عادش نحب نكثر المعون. انا جاتني فترة كثرت فيها المعون في داري، وصدقوني ندمت، راني ندمت، نتمناه يتكسر المعون الكل، فهمتوا، tellement انا فديت منه هكاك على بعضه ومكدس ودنيا. توا خليت كان اللازم في اللازم، وما نشري حاجة الا ما تكسر لي حاجة زاد، باش نبداو واضحين. حاجة باش نجيبها وانا عندي منها لا، عندي مانيش باش نشري. هكا كيسان الماء هاكم ب16 دينار. فما هذه زادا بالله وقتها لوح زادا باهية تنجح. هذوما تنجموا تنسقوا منهم série كامل، خاطر هكا لصحنا راهم الوانه، غير انا هكا جاني الاولاني ابيض كملت نسقت بالابيض وتعديت، اما هما تنجموا تنسقوا كيما الصحن كيما الصحفه كيما الكيس. شفتوهم ومزيانين ومضخمين راه. شفت بوتيك في جابس زاده، ان شاء الله نرجع ونصور لكم فيه، انا فقت بهم مخر، وان شاء الله نرجع لكم نهار نصور فيها، نبدا في راحة من عقلي معناه. فما منه كمالة ال série هذايا، فما منه كل الصحفة الكبيرة ال saladier، فهمتوا؟ ان شاء الله نبارتاجيها معاكم اذا كان عاودت رجعت له. انا ناوية راه، خاطر انا دخلت له بالصدفة هكاكا، ووقتها معايا بناتي وراجلي والكل، ما بقيتش معناها، فهمتوا؟ ما خديتش راحتي، انا بقيت قال راجلي ضربت ساعة وما خدتش راحتها. كان باش تاخذي راحتك يا منى كيفاش كي ناخذ راحتي باش نبقى فيه ساعتين ثلاثة معناها. ليه خاطر هو ما شاء الله كبير لداخل، فهمتوا؟ انتم كي تشوفوا الباب نتاعو تقولوا حتى شيء ذي، فهمتوا؟ كي دخلت لداخل لقيته بحر ما شاء الله، والاسوام نتاعو حسيتها زاده باهيه برشا. هذوما الكيسان هذوكم الزوز كيسان ب27 دينار، اللي باش نحطهم لكم 29، يعني يطلع الكيس على 15 هكاك. نوارات فراشات، اسمعوا تحسوه الجو السنة كله فراشات ونوار. هذيك متاع حوت، حوتة. ال carafe هذه ب56، خسارة معاها 4 كيسان، نحب معاها 6 كيسان، هو نشريهم 6 وشوفي يولوا لي 4، مش من الأول ناخذهم 4. اللي عنده الصغار هذايا وبصراحة يحسب كل حاجة. هذوما كيسان تاع تاي، أما من غير ال sous-tasse نتاعها، أصلا ما لقيتش عليهم سوق، هذيك علاش ما ركزتش برشا. هذيك مقلة الطنجرة هذه شفتوها قلاية، أما بصراحة حاجة مطلية في القليان، شنو زعما باهية ولا ما نعرفش. حسيتها مرة نقول تنجح ومرة نقول ما تنجحش، وانا اللي بخلني عليها كونها هي صغيرة ما تهزليش حتى كعبة بريك، هذاك علاش. ومقلة مطلية يا ولادي ركزوا لي، اللي يعرف اللي مستعمل المقلة المطلية يجاوبني. les poubelles زاد نتاع الصغار موجودين، المقلة، الكسرونات. حاجة أخرى تنجموا تلقوها بأسوان باهية في عزيزة وإلا في أي magasin أخرى تقضيو منها، هي مواد التنظيف. بالحق راكم الأسوان تنجموا تلقوهم بعد السماعة لوطا من برا. معناه ال cercle هذه اللي سألتوني عليها هيك هبطتها عزيزة المرة هذه ب12 دينار، شفتوها؟ تنجموا تقصوا بها الجاتو وتنجم جنواز معناها، وتنجموا بالطبيعة تحطوا فيها كعبة الجاتو باش تشد لكم ال forme باش تجيكم مستوي. هذوكم ال porte-pièces تنجموا بالطبيعة تعملوا بيهم بيتزا، تعملوا بيهم حاجات هكاكا للسهرية باش تكون في الأشكال هذيك معناها. وهذه الناس اللي تحب الحلو ومغرومة بالحلو، ما نعرفش الحقيقة إذا كان ينجحوا ولا لا، أما ال spatule نتاعها باهية وكلي يشدوا بها السخون باهية، والركاضة نتاعها اليدوية زادا باهية، الباقي ما نعرفش. مواد التنظيف ننصحكم بالطبيعة ديما تبعوا البروموات، على خاطر à part البروموات الأسوام نتاعهم تبدا شوية دواء، وديما هكا تحسوهم في الشتاء يرفقوا شوية مواد التنظيف، أما في الصيف تحسوا عليهم برشا طلب، تحسيهم يغليو برشا. أنا ديما هكا مكفنة هكا بدون ولا حاجة على جنب حاطتهم باش نستعملهم في الصيف، معناها نقصد بيهم على روحي، sinon هو باش نستحق باش نشري أكيد، أما هو كان نقص على روحي في عوض باش نشري زوز ثلاثة نشري واحد بركة مثال، فهمتوا؟ باش نشري ثلاثة أربعة نشري زوز ثلاثة بادن في الصيف مثاله. وبالطبيعة انتوما اذا كان وصلتوا حتى لهنا ومازلتوا ما عملتوليش j'aime و commentaire، j'aime و commentaire، واللي ما اشتركتش في القناة تشترك في القناة وتفعل الجرس، ومرحبا بكم الناس الكل. ان شاء الله راني فدتكم بطريقة او باخرى، وان شاء الله راني كنت خفيف الظل عليكم. يلا هكا اخر حاجات papier serviette زادا لازم تكون موجودة عندنا في طاولة رمضان. وهكا بطبيعة نكون وصلت بكم لآخر الفيديو. دمتم في رعاية وحفظ الله، إن شاء الله ربي يحفظكم، إن شاء الله ربي يستركم، إن شاء الله ربي يحمي بلادنا ويحفظها من كل سوء، إن شاء الله ربي يحفظكم فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض. papier serviette أنواع وأشكال حسين. يلا بسلامة وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله. يلا bye bye، نهاركم زين ونهاركم طيب ونهاركم أسعد الأيام.